الحياه يعني الحقيقه احنا محتاجين جدا لايف كوتش. بقينا بقى من ضروريات الحياه. يعني زمان لما كنا بنسمع انه بره كل واحد ليه الطبيب النفسي، ليه يا جماعه احنا تمام؟ دلوقتي لا، احنا فعلا كل واحد لازم يبقى عنده دكتور اسنان، دكتور باطنه، محامي، ولايف كوتش يعلمه ازاي يتعامل في الحياه، لان التحديات بقت صعبه جدا. لايف كوتش عماد غنيم اللي مشرفنا النهارده، استشاري الصحه النفسيه والعلاقات. اهلا وسهلا بحضرتك، منورني. مساء الفل عليكي، مساء النور. وكلام جميل قوي ومبسوط اني معاك النهارده. انا اللي مبسوطه اكتر ربنا والله. يخليكي. هو ايه اللي حصل؟ هو في ايه؟ هو زي ما انت قلتي التحديات بقت كتير قوي، التحديات بقت صعبه. امم حتى على الاطفال الصغيرين بقوا بيشوفوا ويستوعبوا وبيدركوا وبيدخلوا وبيعرفوا، فبتصعب علينا مهمتنا. فبالتالي لازم نبقى احنا نعرف نواجه ونعرف نتعامل ونعرف نبقى ستاند باي جاهزين، ونعرف نبقى فعل مش رد فعل. يعني زي ما كنا لسه بنتكلم انا وانتي قبل الهوا، بتقولي لي هو بيفاجئني، طب انا لا، انا لازم ابقى انا ستاند ابقى انا جاهز، ابقى انا اللي فعل وهو اللي رد فعل، انا اعرف اتعامل معاه. فبالتالي يبقى العلاقات راحه جايه ما بين الطرفين، سواء كان طفل صغير او او يوصل ان مراهق. هو يوصل لدرجه التين ايج طيب انت بالظبط. علشان كده انتوا موجودين في حياتنا. ما انا بقول ان اللايف كوتش لازم دلوقتي بقى ضروري في حياتنا جدا، لانه احنا مش عارفين نتعامل وانتم متدربين على ده ودارسينه، فلازم نتعلم ده. صحيح. فبقى وجودكم ضروري. بس هل فعلا الناس مستوعبة ده يا كوتش؟ بالتأكيد، يعني لأن دور كبير قوي بيعملوه الاستشاريين أخصائيين الدعم النفسي، وهو التوعية أو مم. الأورنس. يعني احنا مش دكاترة، ولكن احنا بننصح، وبرضه مش اه بس بننصح الناس بقت قوي بس الناس يعني. بقت مستوعبة ده. اكيد، بيجي لكم طبعا، كتير. طبعا، مم. طبعا بالتاكيد. اه. ولو حتى انت بتتفرجي حتى على السوشيال ميديا، انت مش شرط ان انت بتاخدي الخطوه وتروحي وتقعدي مع حد وتتكلمي معاه، لا، انت ممكن من خلال السوشيال ميديا بتتفرجي مثلا على القناه، عارفه مثلا ان عارفه مثلا حد انت بتتعاملي معاه، عارفه مثلا ان عماد غنيم ليه شانل على اليوتيوب، فبتخشي تتفرجي وهكذا. فبقى مش لازم فبتعرفي، فلما مم. بتقري وتسمعي حتى لو انت قاعده في مكانك، بتغيري من طريقه المعامله عشان خاطر تعرفي تعاملي اللي قدامك بطريقه مناسبه. اه. وهو الحقيقه الاختلاف ما بين الاطفال، يعني زي ما هنتكلم كمان شويه، الاختلاف ما بين الاطفال والمراهقين مفيش فرق. هو انت لو عرفتي الكلمه اللي هقولها دي، هي دي السر. لو عرفت ان المراهق بيتحول من الاعتماديه للمسؤوليه، هتعرفي تتعاملي معاه. هو نفس الشخص اللي بتتعاملي معاه كطفل ككبير، ولكن ان هو بقى شخص عنده اضطرابات، شخص ما فيش ثقه في نفسه، شخص حصل تغيير، سواء كان تغيير فيسيولوجي، تغيير سيكولوجي، تغيير فيزيكال على جسمانيا، تغييرات في كل حاجه، هرمون، كل حاجه عنده بتتغير. وعايز يعمل كل حاجه ومش عارف يبتدي منين ومش لاقي حد يساعده. فانت مم. تبقي عارفه بس ان هو بيتحول من بقى الاعتماديه، بدل ما كان شخص بيعتمد عليكي في كل حاجه، في لبسه، في قراراته، في نزوله، في خروجه، في مذاكرته، في مدرسته، في توضيب شنطته، كل حاجه بيعتمد عليك تماما اعتماد كلي. بقى العكس، بقى شخص مسؤول، من الاعتماديه للمسؤوليه. لو فهمنا الكلمه دي هنعرف نتعامل معاهم وهنرتاح جدا طب جدا انا جدا. عندي سؤالين بس في موضوع المراهقة. هل فعلا زي ما احنا سمعنا ان سن المراهقة بدر؟ بس مش بقدر، هو يعني هنتكلم بشكل علمي شويه. هو منظمه الصحه العالميه اللي هي WHO، هي بترى ان المراهقه من سن 15 ل 19 ده السن العالمي للمراهقه. ولكن احنا بنشوف بنعمل شويه احصائيات كده، سيرفي، وشويه statistics، احصائيات، عشان بتفرق من بلد للتانيه، بتفرق من سلوك بلد، بتفرق من ثقافه شعب، بتفرق من بيئه محيطه، بتفرق من حاجات كتير قوي. كمان جوه البلد برضو بتفرق. يعني احنا خلينا مثلا نتكلم على جوه مصر، احنا بنقول ان في مراهقه، عندنا مراهقه بدري شويه، بتيجي بدري من سن 11 ل 14. يعني من مم. سن 11 ده ممكن تلاقي اطفال عندهم سمات وطريقه المراهقين من سن 11 ل 14. ده سن بدري شويه ولكن موجوده. طب السن العادي او الوسطي او المعروف او الاغلب او الاعم، هو من سن 15 لسن 17 سنه. دي المراهقه العاديه. انت حضرتك قلت ايه؟ 11؟ اوكي، ما دي بدري. بس ده بدري. دي بدري. انا متهيألي ان في بدري اكتر من كده. ايه السمات اللي حضرتك بتقولها دي؟ موجودة عندنا في البيت. مش فاهمة ازاي يعني. يعني هم اصلا انا افتكر يا دكتور ان احنا ما اتكلمناش، معلش اقول لا، لا دي الا مم. في وقت بدري قوي، يعني متقدم، يعني وانا مثلا في ثانوي او حاجه زي كده. مم. دلوقتي عيال هم نازلين بيقولوا لا لوحدهم. يعني السمات اللي حضرتك بتقولها دي، اللي هي الانتقال من الاعتماديه للمسؤوليه. المسؤوليه طبعا مش حقيقيه، هو احساسه بس ان هو عايز يبقى مسؤول، موجوده من قبل كده. فيعني فدي بس يعني تعليق سريع. طب هل السمات المراهقه
هي اللي احنا درسناها واحنا في ثانوي ان هو كذا وكذا وكذا، ولا سمات المراهقه باختلاف الظروف العامه هي كمان اختلفت؟ لا، هي السمات هي ولكن الظروف المحيطة اختلفت. الظروف المحيطة بقى من سوشيال ميديا، من أصحاب، من جيران، من ناس خليتها اكثر حواليه، حده. بالظبط. بقت مم. خليته يعرف بدري، عشان مم. كده انت حسيتي ان المراهق اللي في البيت عندك ظهر بدري، اه سواء كان جدا. واحد او واحدة. هو ممكن بقيتي مثلا سنه مراهقه. صغير 7 8 سنين، بس انت شايفاه ان هو حاسة ان مراهق هو بقى جدا. مراهق، بالظبط مراهق اه. بدري. فبالتالي الظروف اللي حواليه هيئته لكده، أصحابه. في ناس اخواتهم في البيت بيبقوا كبار فبيكونوا مخلطين ليهم، فبالتالي بتلاقي حد مثلا صغير تقول ده شخصيته اكبر من سنه. احنا اه. ليه بنقول كده؟ عشان الظروف اللي حواليه. مم. بتلاقيه مع اصحابه في المدرسه، بتلاقيه مثلا مع صحابه اكبر منه. مم. الظروف البيئه اللي حواليه. مم. فبالتالي هنا كل دي بتؤثر في الطفل، وبتخليه يا اما يبقى عنده مراهقه بدري قوي، يعني زي ما احنا قلنا بدري مثلا من 11 سنه لغايه 14، او المراهقه العاديه اللي هي الافريج او المتوسطه اللي هي من 15 ل 17. وفي مراهقه متاخره، ما احنا بنلعب على الوينجين، على التو اه. وينج. فتلاقي اه. احيانا برضو طفل مثلا مولود في بيئه كل حاجه متوفره حواليه، مدرسه هاي كلاس قوي، فبتلاقي الطفل مؤدب قوي محترم قوي، فبتظهر عنده المراهقه المتاخره مم. ممكن من 18 لحد 21 سنه. لو مم. تلاقيه يعني وانا بنشوف الاطفال دي، يعني بتبقى اطفال خام قوي، وتلاقي عنده مراهقه بتظهر بقى متاخره. مم. فبالتالي كل على حسب بيئته، كل على حسب نمطه، كل على حسب الظروف اللي بتؤثر فيه. مم. وعلى حسب طبعا كمان البيت. ما خليني اقول لك برضو، انت معاملتك معاه ممكن تحكمي المراهقه، ما تخليهاش تصغر في وقتها. ازاي بقى؟ التعامل، ما هو ده كويس التعامل اوي. بقى، عشان اه. كده احنا قلنا بقى من ان هو نفهم ان هم بيتحركوا من مرحله الاعتماديه، كان بيعتمد على حضرتك في كل حاجه، للمسؤوليه، بقى شخص مسؤول عن كل حاجه. طب انا امتى اعرف يا كوتش ان انا ابني فعلا داخل فتره مراهقه؟ ايه العلامات؟ هل في علامات معينه تقول لي غير هو اللي حضرتك بتقول عليه ده؟ لانه تمام، ده خادع جدا. صحيح خادع، لان هما بيقولوا لا على كل حاجه، وهم حاسين ان هم مسؤولين، وهم مسؤولين ولا حاجه. ويعني في حاجات كتير قوي. في علامات تانية تقول لي انه خلاص هم دخلوا كده فتره مراهقه؟ بس هو مش علامات. هي طبعا احنا عارفين ان فتره المراهقه هي الفتره اللي بيتم فيها النمو والبلوغ للانسان، سواء كان ولد او بنت. اه. ولكن انت تقصدي الطريقه بتاعته، او الوي او طريقته، الابروتش السمات بتاعته. النفسيه، بالظبط، او الطريقه اللي مش بيهندل مش فيها. الجسديه. بالظبط، الطريقه اللي هو بيتعامل فيها مع الناس. اه. يعني بدري، يعني خليني اقول اه. لك برضه، هو دي مش مراهقه، ولكن هو يعني هيتعبنا اكتر في فتره المراهقه بالتاكيد، ولكن هو من صغره متعب. يعني احنا دلوقتي انا مم. بشوف الاطفال الصغيرين اللي في كي جي، واللي مم. في جريدز من واحد من لغايه 5 و6، فعلا بقوا متعبين في التعامل. اه. ولكن ليه؟ نتيجه السوشيال ميديا، نتيجه اصحابهم. بتلاقي الطفل او الطفله في المدرسه عارفين كل حاجه، بيتفرجوا على كل حاجه، بيتفرجوا على الجيمز، مم. بيقعدوا يلعبوا، بيتفرجوا على الافلام، بيفتحوا الابلكيشنز المختلفه، التيك مم. توك جدا. والفيسبوك مم. واليوتيوب. بقى مم. يعني بقى الاورنس عندهم، بقى عندهم وعي وادراك، وملمين بكل مم. شيء بتحصل مم. حواليهم. مم. فبالتالي التعامل معاهم لازم نعرف التعامل معاهم. تعرفي تعملي يعني يبقى في رولز وريسبونسبيلتي، يبقى في مهام ومسؤوليات عليك وعليا، مم. في بينالتي وبونص، في تحفيز، في جوائز هتاخدها لو انت سمعت الكلام، لو انت ذاكرت في وقتك، لو انت ما مسكتش التليفون، في الويك اند هتعمل اللي احنا اتفقنا عليه. وفي العكس، لو انت ما عملتش، انا خلاص ما فيش تليفونات، ما فيش خروج، ما فيش تمرين، ما فيش نزول، وقعد في البيت. فبالتالي هيضطر هو ان هو يلجأ ان هو يغير من طريقته معاكي. مم. في كمان ان انت تعززي عنده الايجابيات. برضو انا مش كل حاجه هقف للولد على السلبيات، مش عايز اخلي مم. العلاقه تبقى كلها متوترة. متوتره، مم. وكلها يعني عمال يعني بنقد نقد بس. لا، لازم برضو اعزز فيه عشان خاطر افتح مجال للكلام معاه. مم. لازم يكون يعني يعني لا بالتاكيد لازم يكون في طبعا صراحه وثقه ووضوح في اي ريليشن زي ما حضرتك قلتي في الانترو. ولكن التعامل معاهم بآلية مختلفه عشان اعرف اتعامل معاه، عشان اخليه يجي كمان يحكي لي. ان ممكن وبتحصل ان الطفل يخبي عليكي، ويكون يعني هو عنده من القدره ان هو يداري عليكي وبيريحنا، اه. وبره بيعمل كل اللي هو عايزه. فاحنا ايوه. مش عايزين نوصل للمرحله دي. انا عايز مم. اوصل ابقى صاحبه، ايوه. عشان خاطر لما يعمل حاجه بره يحكي لي عليها. انا فبالتالي مش هو ده عايز بقى كله عشان يبقى نقد. حضرتك هنا موجود عشان تعلمنا بشكل عملي. يعني هتقول لي خطوات هنعملها. بس خلوا بالكم، خدوا بالكم من كلام الكوتش ان هو قال صراحة وضمنا ان علشان انا انجح في فترة المراهقة لازم بالاساس الخطوتين اللي قبليهم يبقوا صح. فترة الطفولة، يعني انا بعامل ابني طول الوقت صح، عشان لما اوصل للمراهقة يبقى المراهقة طبيعية جدا. يعني المراهقة تعامل طبيعي مع المراهق، مش فجأة
انا بتحول بعد ما انت كنت سايبه له كل حاجه وعادي جدا ومفيش عقاب ولا ثواب ولا عقاب ولا قواعد احنا ماشيين عليها، رولز ماشيين عليها في الحياه. لا، هو سيستم ماشيين عليه طول الحياه. ويا ريت ناجل يا جماعه بقدر الامكان ان الاولاد يبقى معاهم موبايلات بقدر الامكان. اخروا ده بقدر الامكان، يعني صح ولا أنا صح جدا. عشان كده بنقول نقطة هنا مهمة، هي التايم مانجمنت أو إدارة الوقت. اه احنا بنخصص وقت معين للتليفونات، وقت معين احنا نقعد نتكلم فيه، وقت مم. معين للتلفزيون، مم. وقت معين احنا نقعد ونخرج. يعني أوقات معينة إدارة الوقت ده مهم جدا، مم. وهتوصلنا في الآخر أنجح وأخلي علاقاتي معاهم مهمة. مم. هي خلينا نقول إن هي كلها يعني خطوط كتير قوي لازم أمشي فيها كلها مع بعض عشان خاطر أوصل في الآخر للنجاح في مم. التعامل معاهم. يبقى طفلي فعلا واعرف اتعامل معاه بشكل صح من الاول، مش هتفاجئ في الاخر بان انا بتعامل مم. مع شخص مراهق ما اعرفوش وما اتعاملتش معاه. الوقت مع الاطفال الصغيرين مهم قوي في الكواليتي وليس الكوانتيتي. يعني انا مش مم. مهم قوي ان اقعد معاه وقت طويل، بس مهم قوي في جوده الوقت مم. ان انت تقعدي وتتكلمي معاهم وتشاركيهم. يعني مم. احنا يا فرحتي واحنا قاعدين كده احنا الخمسه مع بعض في البيت، وكل كل واحد واحد في ماسك حته. تليفون، وكل واحد في وادي اه. وكل واحد منعزل، واحنا مم. قاعدين فيزيكال مع بعض، بس كل واحد بدماغه في حته تانيه. مم. فاذا هنا الكواليتي مهمه قوي بتاعت التايم بتاعت الوقت، وليس الكوانتيتي. مش هركز على الوقت ككم يعني. ان احنا الكيف وليس الكم. يعني ممكن اقعد بالظبط معاه ساعه بالظبط احسن ما اقعد معاه 10 ساعات، بس ابرك من انا 10 بالظبط. حقيقي مش قاعده معاه، انا بتكلم في التليفون وبعمل مش عارفه ايه وايه، واسمي بس قاعده معاه جسديا، لا صحيح. ابقى قاعده معاه حقيقي. تمام. تعززي عنده كمان ثقته في نفسه، ده لازم، لان انت عارفه ان هو ممكن الفتره اللي هو الانسان بيتغير فيها فثقته بتكون مفقوده شويه. فابتدي انا اعزز عنده ثقته في نفسه، ابتدي اخليه هو يعمل مهام ومسؤوليات ويقدر يعملها، اشاركه في الحوار. ايه رايك اجيب او اعمل، ايه رايك نروح، يعني تاخدي رايه. ايه رايك مثلا لو هو حتى عنده يعني موضوع عايز ياخد فيه قرار، ممكن انت توجهيه بطريقه غير مباشره. يعني انا مثلا تقولي له احنا عندنا حل من الاثنين، يا الحل ده يبقى انت قدامك واحد اتنين تلاته، او الحل ده واحد اتنين تلاته، وانا رايي ان انت ممكن تتجه. فانت هنا بترشيه بطريقه غير مباشره. فاذا مم. هي كيفيه التعامل. خليني اقول لك زي ما انت قلتي من شويه، هي يعني الشخص ده كده كده بتعامل معاه كطفل، ولما كبر هتعامل معاه، ولكن الطريقه ما بقتش صح. يعني كنت في الاول بقول له اعمل كذا بيعمل، دلوقتي انت شايفاه انت عماله تقول له اعمل وهو لا مش عايز يعمل هعمل. اللي في دماغه، هو اه. عنده في دماغه طريقه تانية عايز فتقبلي ده. يعملها بالظبط. فانت تقبلي. فانت اصبح هنا لغه الحوار مش صح. مم. انا بقول لك اعمل ونفذ، ما هو ده هو عايز يعمل اللي في دماغه، برضه انت حضرتك مصر. يعني هو يعني اذا اللي شايف، انا انت بعمله في انت شايفه الاساس حاجه غلط، تانية. يعني في الاساس اصلا في الفتره دي مش المفترض اقول له اعمل وما تعملش اصلا. يعني انا صحيح. ده مدخلي اصلا غلط. صحيح. انت تخيلي كده على سبيل المثال الناس الجمال اللي في الاستوديو دول اللي انت بتتكلمي معاهم وبتتناقشوا، هل ينفع احنا نقعد ندي اوامر واوامر مم. واعمل ونهي ما تعملش للناس؟ لا، اصبحت ما بقتش دي الطريقه. بقت ان احنا نتعامل ازاي، نتكلم ازاي مع بعض، نشاركهم في الافكار، نقعد ونتكلم. وكمان ان انت عشان تنقدي لازم تبني الاول. يعني انا لازم الاول اعرف ان انا اتكلم معاهم عشان لما اعرف اطلب منه حاجه يعرف ينفذها. ما ايوه انا بس معلش سينا بقى اديني مثل. يعني قول لي ازاي ابني. ده الكلام ده كلام مهم على فكره جدا. ازاي ابني. اصل هو هنا كانه الكوتش بيفتح لنا مسارات عشان نقدر نتعامل مع الاولاد، لان هم بلوكاتهم كتيره قوي على فكره. بلوكاتهم كتير. فعلشان تفتحي مسار ده مهم جدا. فقولي ازاي ابني بقى. علمنا صحيح. ازاي نبني علشان انا لما اجي انتقد هو يستمع اصلا او يهتم صحيح. او يبقى فارق بالنسبه له. صحيح. لان ساعات ما هو ايه يعني مش مهم. عشان تعرفي تبني، يبقى في بيلد اب، وتعرفي اه. يبقى في ما بيننا علاقه كويسه. عشان خاطر لما اعرف انقد مم. وهو يسمعني، لازم رقم واحد ان انت تشاركيهم الحاجات اللي هم بيحبوها، حتى وان كان الحاجات اللي هم بيحبوها مش على هوايه. كنت بس لسه انا هقول لك ده صعب قوي. بس بضطر انزل لهم. العابهم سخيفه وعنيفه وصعبه اوكي، العابهم دي في الساعه اللي هم بيلعبوها. ما احنا قلنا خلاص، هي في يعني احنا هنرجع شويه نمسك شويه حاجه، هي في مم. تايم مانجمنت، يعني في وقت معين هم هيلعبوا فيه. مم. في الوقت ده ما هو مش طول اليوم. ما هو لو مم. طول اليوم هقول لك صعب ان اقعد طول اه. اليوم والعابهم سخيفه وممله مم. وبزهق ومش فاهماها. لا، ما هو وقت معين مم. ساعه. فما فيش ما يمنع ان من الساعه اللي بيلعبوها دي اقعد ربع ساعه انت بتعمل ايه، طب خلي بالك من ده. يعني ايه، بتشاركيهم بشكل مش هقول بتضحكي عليهم، بس هو بيحس ان انت بتهتمي بيه. مم. فهنا هو يبقى مبسوط وانت بتشاركيه الحاجه اللي هو بيحبها ساعة وبيهتم هو بيها. ده ساعة ده في المدرسة ولا ساعة في وقت هو دي بتبقى على حسب طبعا من بيت لتاني. يعني كل واحد ليه ظروف. انت مثلا حضرتك بصي هو بتخلي ممكن مثلا الساعة دي الموبايلات ممكن في في المدرسة الويك في اند. وقت المدرسة او في الويك اند. لكن المشكلة بقى في الأجازة. ودي برضو حاجة من الحاجات اللي أنا عايزة حضرتك تساعدنا فيها. قولي لو أنا هقول له
انت ليك ساعه واحنا عندنا اجازه، مم. راح التدريب خد ساعتين، ايه الحاجات التانية اللي املى بيها وقته يعني؟ اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ ما لا في وقت من الاوقات هيبقى فاضي هيقول لي طب انا اعمل ايه بقى؟ قولي لي بقى اعمل ايه؟ ما تقصدي حضرتك خلال اليوم نفسه، اه اليوم الدراسي؟ ما لا، هو اليوم الدراسي خلاص مشغول، واحنا عارفين اوكي، احنا ما بيبقاش ماشي في وقت اصلا نعمل ماشي. اي حاجه. كده بتكلم في الوقت الاجازه. قولي ازاي ده يحصل في الاجازه؟ ما هو من يعني خلال املى يومه بايه؟ وجود مهام بقى كتير، ايه يعني زي انا مش هبقى ده عارف قوي اليوم مراهق بتاعه اعمل ايه؟ انا عامل مش هقول ازاي، له روح بس آه، بيخرج وقت معين مع اصحابه، بيقعد في البيت وقت معين، بيتفرج على التلفزيون في وقت معين، بيقعد مع اخواته وقت معين، بيقعد على تليفونه في وقت معين، بيتكلم معاكم كأسرة في وقت معين. بنقسم احنا الوقت، يعني بنشوف ايه اللي بيتعمل خلال اليوم، وكل حاجة تاخد وقتها وما تجيش على حاجة تانية. مم. يعني حتى ولو في رياضة جماعية بتنزلوا، مثلا ننزل نتمشى، نروح اه النادي، ننزل نقعد مع بعض، احنا قاعدين في البيت بنتغدى مع بعض يعني. انا ماليش في الحوارات بتاعتكوا دي، ايه العادات بتاعتكوا دي؟ مفيش ليها. ايه الكلام اللي انتوا بتقولوه ده؟ انا مش مهتم كلام يقفل. عشان احنا بنحاول نغير مره واحده، ما هو مم. احنا ما بنيناش من الاول واحنا مم. اطفال صغيرين، او ما تعودناش على الطرق دي. فبالتالي لما وصلنا بقينا كبار ومراهقين، فبقى ده العادي بتاعنا. احنا مم. عايزين نغير مره واحده، مم. فبالتالي لازم عشان نغير بقى مره واحده نبني بقى، يعني تشوفي هو بيعمل ايه في اليوم بتاعه وانت تشاركيه. مم. المدح والشكر مهم جدا، ان انت انا تعززي موافقه على عنده، الموضوع ده. اه مم. بالتاكيد طبعا. حتى لو كانوا يعني هم صعب حتى لو عمل حاجه يستبروا انه بسيطه، كده، بس بتفرق معاهم جدا الكلمه الحلوه. بالتأكيد التقدير، ما انت كده اه بتقدري تقدير. طبعا مم. التقدير، ما هو دي طبعا بتروح عليه التقدير. مم. التقدير ليه طبعا ده شيء مهم جدا، ان انت تعززي عنده ثقته في نفسه وتخليه يعمل مهام. يا سلام لو في فرصة ان انت تدخليه في اعمال تيم وورك، حاجة فيها يعني شغل جماعي، وحاجة فيها خير وثواب، تطوعيه وحاجات. تطوعية بالظبط، دي بيبقى ليها مردود ايجابي عليه، هو فعلا هايل. مم. وبعدين بتشغل وقته. خليني اقول لك ان المحور الرئيسي للمراهقين في التعامل، ان انت بتحاولي تشغلي وقتهم، برضه مش بالعافيه، برضه من خلال ان هو قلنا بيتحرك ما بين شخص كان معتمد وبقى شخص مسؤول. فانت بتشغلي له وقته، خليه هو دايما اللي ياخد قرارات، خليه هو دايما اللي يقول انا عايز ايه وانفذ ايه، ازاي اخليه ويشاركك. ياخد القرار؟ عفوا، ازاي ياخد هو القرار اللي انا عايزاه؟ ياخد هو القرار اللي انا عايزاه ازاي؟ حطي له ما هو في قرارين، انت حطي له كل واحد فيهم بايجابياته وسلبياته، وميلي اكتر ناحيه الحاجه اللي انت عايزاها تتجه ليها. حطي فيها ايجابيات بقى كتير، انت كانك بتتكلمي مع حد كبير. قولي له ايجابيات واحد اتنين تلاته اربعه، فانت بالتالي لما هتلاقي ايجابيات كتير قوي، هو هيحس ان في توجيه لحاجه زي دي، وسيبيه في الاخر هو ياخد خد القرار. القرار اللي أنا مش اللي يعني مثلا لو على فرض بتقول اصل حصلت والله حصلت حدث بالفعل، مش عايزه اقول مين، مش هقول. آه، قعدنا التربيه الايجابيه، حبيبي التدخين ده حاجه وحشه جدا، ده فيه كذا وكذا وكذا وده فيه كذا وكذا وكذا، وانت حبيبي ليك مطلق القرار. اوكي، راح واخد بتاعت السيجاره وشرب السيجاره. احنا قاعدين مش عارفين نعمل مم. ايه، احنا قلنا الايجابيه. اوكي، مش انتوا قلتوا كده؟ انا خدت قراري، راح هو ده اللي حصل، حدث بالفعل. راح ماسك السجاير، بعد يشرب السجاير. احنا صحيح. ما بقيناش عارفين نعمل ايه. مم. مم. قول لي في الموقف بص ده. هو خلينا وبعدين برضو احنا يعني نفرق. اتحطينا في خانه اليك، لان مظبوط احنا بس. مشينا ورا كلام. قلنا يا حبيبي ده وده، وانت ليك مطلق الحريه. اوكي، مش انا هي مطلق الحريه، انا هختار ده. ماشي، قبل ما هوصل لدي هرجع معاك لنقطتين كده ورا. كتير قوي من الناس بيفتكروا ان انا لما ادخل ابني وهو صغير مدرسه هاي كلاس، وان انا اوديه النادي ويلعب لعبه، ان انا كده بربي ابني. لا، ده مش صح. الحقيقه دي انت هنا مش تربيه. احنا كلنا نعرف نربي ازاي من اولادنا وهم صغيرين. دي احنا هنا بنحسن النشء وبنحسن الاهتمام بيهم، بنحسن التعليم، بنحسن الجوده. انما التربيه شيء تاني خالص. كلنا بنعرف نربي، ولكن المردود ان انت توصلي لحد في الاخر النقطه دي. انت سالتني من شويه في نقطه مهمه، وهي بتقولي لي لما يكون قدامي حاجتين ازاي اخليه يعمل الحاجه اللي مم. انا عايزاها. مش هو ده للاسف المثال ده؟ مثال احنا بنتكلم في حاجه صح وغلط، وحاجه حرام وحلال، مفيش فيها كلام. ده حاجه لازم تتنفذ بتعليمات، لان دي احنا عارفين، انا عارف وهو عارف، وربنا فوق وشاهد، وفي دين. فاحنا هنا كنا بنتكلم في ايوه، مواقف، عندنا قراب كده، مواقف وهي يمين اللي وشمال. كانت الام لا مدخنه. اوكي، بس ده لازم. ما هو لو ما هيرد عليها يقول لي ما انت بتشرب سجاير. ما هو لو ما هو بالتالي خلاص هنا اصبح ان يعني اصبح هنا مش هينفع ان انا اقول له يعني انا مثلا، انا شيء بقى انا بعمله وعايز اخلي اولادي ما يعملوش، اصبح من الصعب، وده طبيعي ليه طبعا. يعني؟ ليه صعب يعني؟ انت انا يا سيدي انا غلطت، وانا مش عايزك تغلط انت نفس الطريقه. هتعملي ايفورت ومجهود بقى هنا مضاعف عشان خاطر يوصل ان هو مثلا ما يوصلش ان هو يبطل عاده انا مم. بعملها. بالتالي هنا لازم اشغل
وقت، ولازم انا لما اعملها بعيد عنه، ما بعيد يشوفنيش، مم. فما يحسش ان انا بعملها. رقم واحد، احط له بقى المساوئ بتاعتها، واحاول ان انا لما يعني يشربها يقللها بالتدريج وانا ابقى مم. معاه. يعني مم. ايه، نقلل بقى منها، احط له اضراره، اعرفها، مم. اجد له البديل. ما يبقاش انا بعمل حاجه. لان طبعا يعني كان في صوره زمان كانت انتشرت جدا على السوشيال ميديا، صوره كده لطيفه قوي. عماله ماسكه التليفون، وبنتها ماسكه التليفون وعماله تزعق لها، تقول لها سيب التليفون وذاكري. اه. وصوره تانية، ماسكه الكتاب وعماله تقرا، وبنتها ماسكه الكتاب وعماله تقرا. فهنا ده شيء واقعي، لان انا هيبقى صعب ان انا اعلم ابني او اعلم بنتي حاجه انا بعملها. انا حتى مش هعرف اتعامل معاهم بشفافيه. رول يعني موديلنج. مش اه. هعرف ان انا يعني اقوم السلوك ده، لان مم. انا هقوم فيها نفاق ورياء. يعني انا مم. هبقى بعمل بقول له اعمل، وانا من جوايا مش مقتنع 100% ان انا بعملها. اه. الا لو انا وصلت ان انا فعلا قومت السلوك ده عندي، هتلاقي فعلا تلقائي هم هيبطلوه. مم. خليني اقول لك يا استاذ رانيا على حاجه، احنا مترابطين كلنا مع بعض. احنا من خلال الكونشس مايند والسب كونشس مايند، فاحنا اوريدي مترابطين. فهو بيبقى الطفل حاسس وانت بتقولي له بطل التدخين، وهو عارف ان انت بتدخني مثلا، مم. بالتالي هو مش مقتنع تماما. انما مم. لما انا اقول له لا، نعمل حاجه معينه، تعالى ننزل نروح النادي، تعالى ننزل مم. نتمشى، تعالى نروح في التراك نلف، تعالى ننزل نلعب رياضه، تعالى ننزل نتكلم، تعالى نروح ناكل بره. فاذا بنضيع وقتنا بشكل مفيد، بشكل مختلف، عشان خاطر اخليه يبعد عن التدخين او يقلل التدخين بالتدريج. ساعتها هنقدر ان احنا نوصل ان هو نخليه يبعد عن الحاجه اللي احنا مش عايزينه يعملها. طب والاصحاب؟ الاصحاب مش اصحاب ليهم، بقى الافتراضيين، اصحاب الحقيقيين اللي معاه طبعا في ده ليهم المدرسه، ده ليهم اللي دور معاه مهم في جدا. النادي. افرض ان انا ليا اولا انتوا، طب اكيد هتقولي لصاحبيهم، صح؟ جزء طبعا منهم، طبعا لازم ابقى صاحبيهم عارف انا هم مش مين، طبعا عارفه ده هم اكيد مين ده. بس ده حاصل ابقى معاهم يعني وبنزل ممكن معاهم يبقى واخرج فعلا. معاهم. وفي امهات والام بتعمل كده كتير. والام تصاحب الام. تمام. افرض بقى انا ليا يعني تحفظ على بعض اصحابه، بيبقى صعب جدا ان انت تقنعهم ان صاحبك ده حبيبي ما ينفعش، ده يعني في تحفظات عليه. لكن لا، انا عارفه انا بعمل ايه. انا بقى انا هشوف لا، انا هاخد الوقت، انا هختار الوقت اللي انا هقطع علاقتي بيه. من شويه قلنا مهم قوي ان احنا نبني، يعني يكون في معاهم علاقات كويسه، عشان لما اعرف اقعد اتكلم يبقى رد فعل معاه، رد مم. فعله ليا في الكلام هيبقى احسن من كده شويه، هيبقى كأن اتنين كبار بيتكلموا. مم. فبالتالي لازم ان انا اعرف اهتم بجوده العلاقات معاهم، عشان خاطر لما اوصل ان انا اتكلم وانقد حد هو بيحبه، يتقبل النقد بتاعي ويتكلم معايا ويسمعني. وابتدي اوجهه، اقول له مثلا ان واحد من اصحابه مثلا، وليكن فلان ده في مثلا ايجابيات كذا وفي سلبيات كذا، والتاني في كذا وكذا. فبالتالي هنا هيبقى في كلام، يعني في باب حوار. انما ان انا اقول له مم. تعليمات، يعني فلان ده ما تصاحبوش، فلان ده بيعمل واحد اتنين تلاته وانا شايفه بتاع، اكيد هينتقدني يعني انا بالطريقه دي اقول له الطبيعي. مثلا دي ملاحظاتي، وبرضه نفس الموضوع، انت بقى ليك حرية الاختيار في التوقيت. افتحي له حريه الاختيار، طبعا بالتاكيد هو اللي هيختار. لان خليني مم. اقول لك، هو ممكن يريحك ويقول لك حاضر يا مامي، انا هقطع وما علاقتي يعملش. بيه، مم. بالظبط، وبره خلاص يعمل اللي بيعمله. فاحنا مش عايزين نوصل لدي، مم. احنا عايزين نوصل ان اللي بيعمله ابقى انا عارفه. مم. فبالتالي طريقه الحوار مهمه، ان انا ابني، ده شيء مهم جدا. تعزيز الثقه عندهم مهم جدا. المدح والشكر ليهم ده مهم جدا. تقديرهم مهم جدا. اقدر احساسهم ومشاعرهم ومداركهم، ده مهم قوي. لغه الحوار مهمه جدا، ان انا اقعد اشاركهم، ان انا اشاركهم في مواضيع في البيت مهمه قوي. ان انا لو هي بنت خليها تخش معانا المطبخ وتشتغل في البيت وتعمل وتشاركني. لو ولد اقعد معاه واتفرج، اشوف اهتماماته، سواء كان بيتفرج على التلفزيون، ماتشات، افلام، مسلسلات، اشاركه، اشوف الالعاب اللي بيلعبها واشاركه. اضيع، يعني اعمل، يعني كاني بعمل تضييع وقت ليه بشكل ايجابي، وانا بشغل وقته معاه. مم. اتكلم معاه، طبعا ده شيء مهم قوي. ابتدي ان انا اخرج معاه هو واصحابه، فاشوف صحابه بيعملوا ايه، وابتدي اتكلم معاه هو واصحابه، وانا اشاركهم واخش فيهم. مم. مفيش ما يمنع ان انا كمان اغير من اصحابه. يعني انا بدل ما انقد كمان اصحابه، انا لما انزل واخرج واشوف صحابي بيتعاملوا ازاي مع بعض، وابتدي ان انا اعدل واغير من طريقه المعامله معاهم هم مع بعض. ممكن ابني ساعتها يشوفني فيبتدي يعي ويدرك اللي انا بعمله. مم. فبالتالي يبدا ان هو يغير ويبتدي يغير. بس ده لازم تتعمل بحب. يعني ما ينفعش ان انا ابقى نازل معاهم وابقى عارف ان هم، متحفز. بالظبط، ابقى عايزه عارف ان انا اثبت مترقب وجهة نظري. ومتحفز. هم النقطتين دول، الترقب والتحفز، مش هيجيب اي نتيجه. بالعكس بيعمل عند، وكمان مم. بيعمل كثافه حسيه. يعني بيخليهم زي ما انت حضرتك قلتي، بيعمل الحاجه العكسيه على كمان. العكس. فبالتالي المعامله شيء مهم جدا. ابقى عارف ان انا بتعامل مع حد كبير، سواء كان راجل او واحده. يعني يبقى خلاص هما اتنين كبروا، سواء البنت او الولد. مم. طريقتنا معاهم بتفرق جدا في التعامل. التقدير ليهم مهم قوي. طب المدح والمشاعر فيهم. اللي بتظهر في واقدر، فترة المراهقة؟ بالظبط، واقدر مشاعرهم. انا لسه مش لا، هقول لك. المشاعر يعني تقدير المشاعر، يعني المشاعر، ابقى عارف. المشاعر دي بتظهر في وقت المراهقة. أنا معجب بزميلتي، أنا معجب
زميلي اتصرف ازاي في الموقف ده؟ بنفهم وبنوعي طبعا ان احنا مفيش عندنا الكلام ده، بس في اطار الصحوبيه واطار الصداقه، بس ان انتوا زمايل اوكي، انتوا زمايل واصدقاء مفيش مشكله، ولكن ان انت يبقى في ما بينك علاقات مع حد، او ان انت تبقى تنجذب او انت تحب حاجه، ده مش صح. ببتدي انا افهم ووعي. ما انكرش خلي ما انكرش مشاعرك المشاعر، بس طريقة التعبير عنها في اطار وتوصيفها ازاي. بالظبط في اطار الصداقه واطار الزماله، بس مفيش مشكله. ولكن احنا حب وارتباط لا، دي ليها وقتها. مم. خلي مشاعرك لنفسك، لان انت لما هتدي مشاعرك من دلوقتي قدام مش هتلاقي عندك المشاعر اللي انت مم. تعرف تديها في وقتها صح، وللحد اللي يستاهلها، وبالشكل اللي هو فعلا يستريحها، ويبقى فعلا في شكل مشاعر فعلا في وقتها. انما وعلى حاليا فكرة بتبقى الكلام ده بدري. لازم يبقى خده استباقية شوية، يعني قبل ما يخشوا ده، قبل ما يخشوا فترة المراهقة انت بتلمح الحاجات دي. طبعا بالتاكيد. بصي يا كوتش، احنا محتاجينكم الحقيقة في كلام دردشات كتيرة ولقاءات كتيرة، لانه زي ما بقول طول الوقت ده ستيريوتايب عندنا، احنا مش متعودين عليه، مش متربيين عليه. فاحنا محتاجين حد يساعدنا ان احنا صحيح. نعمل ده. صح. فعلى الاقل احنا خدنا كام 3 4 معلومات. الحياة دي مش معلومات، دي حقائق ومفاتيح. مفاتيح ممكن تساعدكم انكم تفتحوا ابواب مغلقة، لان بيبقى عوالمهم مغلقة جدا. مصدقة جدا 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 فكرة التقدير، لان انا جربتها. تقدير كلمة سحرية للكبار وللصغيرين وكل حاجة. الشكر والتقدير والاحترام، احترامهم ده بيفتح لنا مغاليق عوالمهم السحرية الخاصة بالمراهقة. صحيح. يعني كلام مهم جدا. لكن احنا محتاجين وجود حضرتك معانا مرات قادمة علشان نقدر ان احنا نتعامل معاهم بشكل افضل الحقيقة. في ده تحديات كتيرة عندنا. بالتأكيد طبعا، والتعاون معاهم مهم قوي. خليني كمان أقول لك إن وفق الإحصائيات المراهقين دول شخص من كل 6. فإحنا بنتكلم على عدد. أكتر نسبة كبيرة. يعني أكتر من 18% من المجتمع، عدد. حوالي 1.2 مليار من العالم. كما فبالتالي وكيفا يعني. بالظبط. فانا بشكر جدا لايف كوتش عماد غنيم، استشاري الصحه النفسيه والعلاقات، اللي نورنا وشرفنا النهارده. اوعدك ان احنا ناخد كل كلام حضرتك بعين التطبيق، لان صحيح. الاحترام والاهتمام دول مكفولين يعني. لكن التطبيق، حاولوا ان انتوا تطبقوا الكلام ده، ونشوف في اللقاءات القادمه ايه اللي هيحصل. بشكرك جدا. شكرا ليك، كنت مبسوط إني معاك وانا النهاردة، كمان ويا رب نكون قدرنا إحنا نفيد ونسعد الناس ولو بمعلومة صغيرة. اتصور شكرا. كده جدا. شكرا. فكرة تانية هو حضرته قالها، انه دي من برضو المفاتيح المهمة جدا اللي ممكن تساعدنا ان احنا نخطي كل العقبات دي، الرياضة. بس